السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشتوني يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن حال. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عملنا معاكم سلقنا معاكم كرنب الفيديو اللي فات، وشلنا منه الروس بتاعت الكرنب، 3 كرنبات اهم، والعروق. دلوقتي هنقول لكم ازاي هنعمله مخلل هيبقى جميل. انتوا بتروحوا بتشتروا من محل مثلا 5 جنيه مخلل، بيبقوا حبه صغيرين ومش حاجه نظيفه ومش حاجه مضمونه. هوريكم ازاي نعمل الرز دي، تبقى في منتهى الجمال وان شاء الله تعجبكم. ما تنسوش بقى في اللايك والاشتراك حبايب قلبي، ما تبخلوش عليا باللايك عشان الفيديو يترفع على القناه والناس كلها تشوفه. وان شاء الله بامر الله القناه بتاعتنا هتكبر معاكم. اكلات وتكات ام بسنت. معايا بقى هنا بنجرايه حلوه كده متقطعه مكعبات اهي. ومعانا طبعا 3 الرز دول، ومعايا هنا ميه حاطه فيها ملح، وهنا بطرمان فاضي عشان نعمل فيه المخلل. صدقيني لو جربتي والله لا تحبي الطريقه دي ومش هترمي الرز دي تاني. هنقطع الرز دي كده بسم الله. بصوا عشوائي كده ولا تنزل حلو. الحتت الكبيره دي هتقسموها كده اهي. هقطعهم كلهم وارجع لكم تاني. بصوا كده انا قطعتهم كلهم اهو بالمنظر ده كده اهو تمام. وغسلتهم غسله حلوه تحت الحنفيه كده، غسله شطفه جميله كده. دلوقتي بقى هندبلهم بالملح ونسيبهم على الاقل ساعتين او نص ساعه. يعني لو انت مستعجله ممكن نص ساعه تمشي، انما بقى لو في وقت ممكن ساعتين، ساعه ونص ساعه. لما بتسيبيه يتدبل في الملح ما بياخدش وقت في التخليل. بصوا بقى يا حبايبي قد ايه ملح، حوالي نص كيس ملح اهو تمام. هنرشه عليه كده ونقلب. هنعمله بقى كده ونسيبه يدبل ساعة او نص ساعة او ساعتين حسب ما انت عايزة، ونرجع لكم تاني. خلاص كده يا حبايبي، انا بصراحة قعدت حوالي نص ساعة عشان انا اعمله معاكم. هنجيب بقى البطرمان كده اهو بسم الله. شوية كده طبعا. لو البطرمان خد المخلل كله خلاص، ما خدهوش يعني فاضل مكان، هنقطع العروق دي معاهم. هنحط بقى شويه من المخلل ونحط شويه من البنجر بسم الله. خليكم بقى معايا عبيه اهو يا حبايبي اهو بالمنظر ده كده. وزعت البنجر في كل حته عشان لما احط الميه واركنه يبقى لونه احمر وجميل. طبعا ما خدش البطرمان، ما خدش العروق مع الكرنب، بس مفيش مشكله اعملهم هما لوحدهم في بطرمان تاني. هنجيب بقى الميه اهو بسم الله. طبعا ميه بملح وهنقلبها. مش هنحط ملح كتير عشان احنا مدبنين الكرنب بالملح، فمش هندبل الملح، مش هندبل الكرنب كتير، مش هنحط له ملح كتير بسم الله. حطيت ميه لحد ما غطيته اهو، يا رب تكونوا شايفين اهو. هنقفل عليه بقى كويس. طبعا حطيت على الميه ملح وخل، معلقتين خل كبار هيحافظ عليه. لو قعد ياما عندك ما يجرالوش اي حاجه وما ينعمش والميه ما يبقاش ريحتها مش كويسه تمام. يا رب يكون الفيديو عجبكم وما طولتش عليكم، وان شاء الله يعجبكم. هنفتحه معاكم في القناه ان شاء الله في فيديو تاني في رعايه الله. ولو الفيديو عجبكم حطوا لي اللايك واعملوا لي اشتراك، ويا رب يكون ضيفه خفيفه عليكم يا رب في رعايه الله.